مرت عمي، طولوا كثير. ما بقى الا يجوا. يا لطيف يا مرت عمي، قديش مشتاقة اشوف التراكتور. لك وانا كمان، الله يرجعهم بالسلامة، بركي هيك بتتغير حياتنا شوي. سامعة صوت. الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة يا فارس. شوفي شوفي يا ام فارس، شوفي هالشوفي ما احلاها. لك يا الله ما احلاه، يا الله ما احلاه. لك حلو كثير كثير حلو، بجنن، منصوحين فيه لك ابو فارس. شايفه لونه ما احلاه مرت عمي؟ إيه لك ما يبلى ان شاء الله، ما يبلى لك فارس. فارس شلون سواقته؟ مثل الحلاوة. بعدين وينك زينب؟ انا بعجبك بالسواقه، الله وكيلك فت لك بطرش المعزه تبع ابو داغر، برقت فيه بالنص، ما طرقت ولا بمعزايه، مع انه معزاياته كثير غلاظ وعفاريت. حلال عليك، هلا بدك تاخذني مشوار ها؟ رح فوت غير ثيابي والبس اواعي جديدة. وقفي شبكي ولا تاخذتي، شو لحالك بدك تروحي؟ كلياتنا بدنا نروح سوا. اما شو يا ابو فارس، عملت لك نقف الدين اكلة رز فول، بدك تاكل اصابيعك وراها. هلا كلياتنا بنركب بهالتراكتور وبناخذ معنا الطبخة وبنروح صوب عين الصاحب وبنتغدى هونيك، شو رايك؟ مثل ما بدك، بس قبل كل شيء خليني هلا علق فردة شلوخ قديمة وراها تراكتور حتى تقطع العين الحسودي. شلوخ شلوخ شلوخ. هي تعال انت ولك، تعال تعال قريب جاي، تعال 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 عندي ولك، تعال تعال. اشلح من رجلك تا شوف. خذ هذه، هذه مليحة. وانا كمان ابو فارس بدي اعلق لهم خرز الزرقات الشالوخات. مرت عمي. نعم. توم مو احسن؟ خلينا نعلق راس توم بدنبه. لك ما تبلي ما تبلي، شو فهيمه، امشي قدامي لنجيب طنجرة الرز بفول وسطل اللبن، يلا امشي.